ولو رحت عني يا ظالم من يسليني، يا عزيزي الروح يا بعد عيني، شنو ذنبي وياك ما تحاكيني. الحب حياة الرسام وين؟ الحب حب الحبيبة. شو كنت رح نشوف حسام الرسام متزوج، عنده عائلة واطفال، ويصيح له بابا حسام ابو فلان. انت تتصور انه انا يعني مرتاح عايش single؟ لا اعطيني صراحة، عايش وحدي؟ اكو حب لو ماكو حب حاليا؟ والله اكو حب، ليش ماكو حب؟ حلو، يعني قلبك دا يرف دا يدق. اي لا، عندي حبيبه وعندي الله الله الله، احبها اموت عليها. الله الله. تحياتنا لكل حبيبات حسام الرسام وحبيبته الخاصة اللي بقلبه، اللي ما يقول اسمها وما يقول من هي. هي تعرف روحها منو؟ امي ام قاسم. طلعت امه ام قاسم. تحياتنا لام قاسم. زين، اكو مشروع زواج عن قريب لو حاليا ما افكر؟ هسه حاليا ما عندي تفكير، بس محضر يعني، اكو ماكو تفكير بس محضر انه هيك تحسني يعني الزفه مالتي موجودة بالتلفزيون. يعني وياي تكون الزفه مالتك. بس انت بهولندا، انا اتزوج بالعراق. اجيك بس انا داشت بالعراق. دعوه عامة للكل اذا تزوجت. ابو منو حيسموك؟ اني والله افضل. اي اذا بنيه ايش تسميها؟ اني افضل اسماء كالاتي، اسماء اولادي. خلينا نسمع. احب سيف. حلو. احب علي، احب عمر، احب ضرغام، احب كرار، احب الحسن والحسين. اذا يعني انا اطلب من رب العالمين ان يجيني توم اسمي الحسن والحسين. حلو. الحسن يا والحسين. احب بنات نور، احب رهف. يعني كانوا حبيباتك قبل رهف ونور؟ كانوا حبيباتك قبل رهف ونور؟ لا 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 لا، يعني قلت لك انا احب اسماء اولادي، ان شاء الله بالمستقبل يكونون ان شاء الله يجوك ويتربون بعزك وتخلفونا منتخب 11 واحد.